كيفاش تدخل فلوس بالفن، الفيديو الثاني. واليوم باش نحكي لكم على ال portrait، ال matériel، كيفاه تخدم وقداه تنجم تدخل منها فلوس. وانا خدمت في البورتري 8 سنين كاملين ورسمت فوق ال 500 client، donc تبع معايا. اول حاجة ال matériel، وهذا بالنسبة لي انا احسن حاجة في البورتري، على خاطر بمعنى الكلمة ماكش تستحق اكثر من 30,000 مصروف على البورتري العام كامل، خاطر ما باش تستحق كان قلمات رصاص، gomme، برية، باكو dessin، حكايات بسيطة على الاخر. اما بالطبيعة فما فرق في قلمات الرصاص اللي باش تاخوهم، ال gomme اللي باش تاخوه، وخاصة الورقة اللي باش ترسم عليها. لازم ترسم على ورقة dessin مش ورقة متاع طبعان، راهو ما يجيش، خاطر باش تعطيها لل client لازم ورقة خشينة ومحترمة. نفسرلكم الديتايات الكل في story ونحطهم à la une، تهناو. تو باش يقول لي واحد هذا اللي يعرف يرسم وانا ما نعرفش نرسم، اش نعمل؟ سهلة برشا، عندك ثلاثة طرق. تتفرج في فيديوهات كيف تتعلم ترسم في اليوتيوب، فما آلاف الفيديوهات. ثاني حل تدخل ال club نتاع رسم تتعلم فيه كيف ترسم، ونأكد لك ما تطولش فيه برشا، تنجم تتعلم فيسع. وثالث حل اللي هو اللي عملته انا ملي انا صغير، تتعلم ترسم وحدك. انا واحد من الناس تعلمت كيف نرسم وحدي ملي انا صغير، ومن بعد كي ولا فما يوتيوب في تونس تبعت كيف يرسموا العباد وتعلمت منهم. ماهيش مستحيلة انك تتعلم ترسم، اما باش تاخذ منك شوية وقت، والحقيقة تنجم تدخلك مصروف باهي. وعلى ذكر الفلوس، قداه نجم ندخل منها فلوس وكيف نجم نجيب كليونات، هذاك الكل باش نفسره لك الليلة في story بالكدا، وكان فاتتك story تلقاه في à la une.